شوف يا اخوي، هالدكتور هذا اللي عندنا في الحارة هاي بيعرف هاي كل الشغلات، هاي كلها بيعرف، هاي كل الشغلات كلها. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، شو هالدكتور هذا؟ ما بتطلع من عنده خايب ولا بتطلع من عنده خايب، الله وكيلك. شو دارس هذا؟ وين دارس؟ وين دارس يا حبيبي؟ فؤاد نواف الشناق، بعدين طبيب عام يعني. شوف أمراض الباطنية والشرايين والدم والغدد والكلى وجهاز تنفس، أمراض الدم، ولا هذا ميكانيكي، جهاز أمراض الروماتيزم. يا حبيبي شوف، باطنية عامة، جراحة عامة، نسائية وتوليد أطفال، الطب معتمد شركة تأمين. يا حبيبي شوف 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 شو هالدكتور هذا. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، هذا مرسوم رشم رشم هالدكتور هذا، والله انه بفهم.